من بعد ما هزمت ابو تيم بروم جاب لي الفزعة تبعه واللي هو اب ميزر، وهذا الجزء الثالث من نفس السلسلة. من بعد ما هزمت اب تيم وجاب لي الفزعة اب ميزر وخسرته، صاروا بدهم يلعبوا روم 2 ضد 2. طبعا انا بقدر لحالي عليهم، بس جبت معي دمشق وبلشنا الروم باول جولة، وعلى السريع تناولت ابو تيم بطلقة headshot فلعت له راسه فلع، وشريكه اب ميزر قاعد عم يلف ويدور اخواتي. طلعت له فوق الصندوق وعطيته وحدة headshot ببوزه، طلع ايوه. وقفت شوي ضحكت عليهم وانتقلنا للجولة الثانية. باشش علي ابتيم وعيونه عم تضرب شرار، قدحته headshot طلعت له من راسه النار وحطيت له السيف بطيبة قلبه، ورحت لاسناول اب ميزر لقيت دمشق خلص عليه. وانتقلنا للجولة الثالثة. بشيت اول واحد على اب ميزر بس ما طلعت الطلقة من ال shotgun، لفيت ثلج وسناولته وحدة على الطاير، سكر الثلج وضحكت عليه شوي. وشريكه ابتين مثل الزيبق عم يلف يمين ويسار ونازل حط ثلج. فعلى السريع انا شو عملت؟ حطيت ثلجي هون ورجعت لبرا شوي صغيرة، نطرته طلع ايوه اعطيته headshot، نهيت الجولة الثالثة وانتقلنا للجولة الرابعة. طبعا هن اخذوا جولتين، واحدة من الجولات طلعونا فيها zone. شريكي دمشق قتل اب تيم ومن بعدها قتل اب ميزر ونهينا الروم ب4-2. وهيك كانت ردة فعل الشباب بعد ما فتنا معهم. حبيبي هذا ما اسمه ربح، هاي ما اسمها ربح وما اسمها لعبة. ولا شيء معلم، هذا مو ربح هذا. ما اسمها لعبة، روح عم بفوتي وحياة الله جولة ما بتاخذ. حبيبي بدك تحط روم، روق، صلي على النبي افشادي. روق شوي، روق اخي، إيه روق، خليني بس احكي، لا تشتغل هذا الحكي. يا حرام كل ما اخذ عالصفيري. حط بعد 30 جولة. صراحة دمشق كتير مستفز، يعني أنا اللي ربحان استفزني حتى. وطبعا على طلبهم بدهم MP40 بروم جديد، أنا لعبت الروم الجديد ورح خلي لكم إياه جزء تاني. إذا وصل هذا المقطع ل 300 like رح نزلكم الجزء الثاني مباشرة. وهيك بنكون وصلنا لنهاية المقطع، وبشوفكم بفيديو جديد. سلام.